منو يقدر يمشي على ايده يرفع ايده. تعال احمد، يلا بالله خلينا نشوف. هذا العقرب هذا. جيد، شكرا، اقعد لا توسخ هدومك. بعد من يقدر؟ يلا تعال اخر واحد، حسين ضياء بطل. لا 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 لا، بدون ضحك. هذا السبع حاول وبعده جاي يحاول مثل ما جاي تشوفونه. ما يصير تضحكون عليه، انتم قاعدين لازم انتم تضحكون على نفسكم لان ما قدرتوا اصلا تحاولون. بالمحاوله سمعوني، كل انسان بالمحاوله يقدر يوصل للنتيجة، بس انا ما اظل قاعد واضحك انت غلط.